السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعي قناة مكتب العقارات المميزة بمحافظة الإسكندرية. شقة تمليك للبيع في الإسكندرية، موقع حيوي بجوار سجل مدني محرم به ومستشفى الحميات وأمام مكتب البريد، متشطبة جديد وكاملة المرافق، يوجد بها عداد كهرباء وعداد مياه وعداد غاز طبيعي. سعر الشقة 290,000 جنيه، وفي تفاوض بعد المعاينة. بس قبل ما نتكلم على تفاصيل الشقة بالكامل، لا تنسوا الاشتراك في القناة وعمل لايك للفيديو. وتفعيل زر الجرس علشان يوصل ليكم كل الشقق الجديدة والحصرية وكل أخبار العقارات في مصر. شقة تمليك للبيع في الإسكندرية بمساكن قناة السويس، موقع حيوي بجوار سجل مدني محرم به ومستشفى الحميات وأمام مكتب البريد. الشقة عبارة عن غرفة واحدة فقط كبيرة وصالة وحمام ومطبخ وبلكونة كبيرة. شقة قريبة من كافة الخدمات ومتشطبة جديد بالدور الأول علوي، دقيقة من شارع قناة السويس الرئيسي. سعر الشقة 290,000 جنيه. للتواصل مع المالك والشراء والمعاينة يرجى الاتصال بنا من خلال رقم الواتس على الرقم 010 617 55 645، أو زيارة موقعنا الإلكتروني اللي هتلاقوه في صندوق الوصف أسفل الفيديو. ولو عايزين أي شقة في الإسكندرية في أي مكان وبأي سعر، اكتبوا لنا تحت في التعليقات وهنحاول نوفرها ليكم في أقرب وقت ممكن. بننزل عروض مختلفة من كافة الأماكن في محافظة الإسكندرية. هنقول تفاصيل الشقة مرة تانية. شقة تمليك للبيع في الإسكندرية بمساكن قناة السويس، موقع حيوي بجوار سجل مدني محرم به ومستشفى الحميات وأمام مكتب البريد. شقة متشطبة جديد، يوجد بها عداد كهرباء وعداد مياه وعداد غاز طبيعي بالدور الأول علوي، دقيقة من شارع قناة السويس الرئيسي. غرفة واحدة فقط كبيرة وصالة وحمام ومطبخ، بلكونة كبيرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعي قناة مكتب العقارات المميزة بمحافظة الإسكندرية. شقة تمليك للبيع في الإسكندرية، موقع حيوي بجوار سجل مدني محرم به ومستشفى الحميات وأمام مكتب البريد. متشطبة جديد وكاملة المرافق، يوجد بها عداد كهرباء وعداد مياه وعداد غاز طبيعي. سعر الشقة 290,000 جنيه، وفي تفاوض بعد المعاينة. بس قبل ما نتكلم على تفاصيل الشقة بالكامل، لا تنسوا الاشتراك في القناة وعمل لايك للفيديو. وتفعيل زر الجرس علشان يوصل ليكم كل الشقق الجديدة والحصرية وكل أخبار العقارات في مصر. شقة تمليك للبيع في الإسكندرية بمساكن قناة السويس، موقع حيوي بجوار سجل مدني محرم بيه ومستشفى الحميات وأمام مكتب البريد. الشقة عبارة عن غرفة واحدة فقط كبيرة وصالة وحمام ومطبخ وبلكونة كبيرة. شقة قريبة من كافة الخدمات ومتشطبة جديد بالدور الأول علوي، دقيقة من شارع قناة السويس الرئيسي. سعر الشقة 290,000 جنيه. للتواصل مع المالك والشراء والمعاينة يرجى الاتصال بنا من خلال رقم الواتس على الرقم 010 617 55 645، أو زيارة موقعنا الإلكتروني اللي هتلاقوه في صندوق الوصف أسفل الفيديو. ولو عايزين أي شقة في الإسكندرية في أي مكان وبأي سعر اكتبوا لنا تحت في التعليقات وهنحاول نوفرها ليكم في أقرب وقت ممكن. بننزل عروض مختلفة من كافة الأماكن في محافظة الإسكندرية. هنقول تفاصيل الشقة مرة تانية. شقة تمليك للبيع في الإسكندرية بمساكن قناة السويس، موقع حيوي بجوار سجل مدني محرم بيه ومستشفى الحميات وأمام مكتب البريد. شقة متشطبة جديد، يوجد بها عداد كهرباء وعداد مياه وعداد غاز طبيعي بالدور الأول علوي، دقيقة من شارع قناة السويس الرئيسي. غرفة واحدة فقط كبيرة وصالة وحمام ومطبخ، بلكونة كبيرة.